مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد الذي سنتحدث فيه عن صور تبدو عادية في الوهلة الأولى، ولكن في خلفياتها قصصا مزعجة. إنها صور تحمل في طياتها قصصا صادمة ومثيرة للاهتمام في العديد من المجالات. سنتحدث عن بعض هذه الصور ونكشف عن الحقائق الخفية والقصص المؤلمة التي تحملها. هذه هي آخر صورة تم التقاطها لأبي ويليامز البالغة من العمر 13 عاما. كانت تتنزه في دلفي، إنديانا، في فبراير 2017 مع صديقتها ليبي جيرمان التي التقطت هذه الصورة. قتل كلاهما بعد وقت قصير من التقاط الصورة. في فبراير 2017 بدلفي، إنديانا، تمت جريمة قتل الفتاتين أبي ويليامز البالغة من العمر 13 عاما وليبي جيرمان البالغة من العمر 14 عاما، حيث كانتا الفتاتان يتنزهان على جسر مونون هاي بريدج عندما تعرضتا للاختطاف والقتل. تم التقاط آخر صورة لهما قبل وفاتهما، وكانت الصديقة ليبي جيرمان هي من التقطت الصورة وسجلت الأصوات الأخيرة للفتاتين وهما يتحدثان مع القاتل. كانت الفتاتان طالبتان في مدرسة دلفي الثانوية. كان يوم الجريمة يوما دافئا ومشمسا، وكان من المتوقع أن يتم استلامهما بعد التنزه من قبل والد ليبي جيرمان في 1:03 مساء، لكنهما لم يعودا. في الساعات اللاحقة بدأت العائلة والشرطة البحث عن الفتاتين، لكنهما لم يتم العثور عليهما حتى اليوم التالي، عندما تم العثور على جثثهما على بعد حوالي 15 مترا من الضفة الشمالية دير كريك، على الملكية التي يبلغ مساحتها 12 هكتارا، وتعود ملكيتها إلى رجل عجوز يبلغ من العمر 77 عاما الذي لم يكن يشتبه فيه، ولا تزال القضية قيد التحقيق. إن هذه الجريمة المروعة لا تزال تثير الاهتمام والتساؤلات حتى اليوم وتحظى بانتباه وسائل الإعلام، ونأمل أن يتم العثور على المسؤولين عن الجريمة وإحضارهم إلى العدالة. بعد بضعة أسابيع من التقاط هذه الصورة في الفصل الثانوي سنة 1999، قام إريك وديلان الموجودان في الزاوية اليسرى البعيدة ويوجهان مسدسات وهمية إلى الكاميرا بإطلاق النار على 12 طالبا ومعلما وإصابة 23 آخرين قبل أن ينتحرا. ولكن ما هي القصة الكاملة وراء هذه الحادثة المروعة؟ في الصباح الباكر من 20 أبريل 1999 أطلق هذا الثنائي النار في مدرستهما الثانوية وأودى بحياة 12 طالبا ومعلما وإصابة 23 آخرين، حيث استخدم الأسلحة النارية والقنابل اليدوية في الهجوم. فيما بعد قام الشابين بالانتحار في مكتبة المدرسة نفسها التي شهدت مشهد المجزرة البشعة. كانت هذه الجريمة من أكثر الجرائم العنيفة في تاريخ الولايات المتحدة الأمريكية. إريك وديلان كانا شابين غير اجتماعيين في مدرستهما الثانوية، كانا يعانان من اضطرابات نفسية وعاطفية، وقد تعرضا للاضطهاد وللتنمر من قبل زملائهما. ومع ذلك فإن الخطوة القادمة التي اتخذاها كانت غير متوقعة. لقد قام إريك وديلان بالتخطيط للهجوم على مدرستهما لأكثر من عام، وقد اشتروا الأسلحة وصنعوا القنابل. تخطيطهم الدقيق والمحكم كان مرعبا، وكانوا يخططون لقتل أكبر عدد ممكن من الطلاب والمعلمين. وما يجعل هذه الجريمة أكثر رعبا هو أن الثنائي أعطى إشارات واضحة لهذه الجريمة المروعة قبل حدوثها، فواحدة من هذه الإشارات كانت في الصورة التي التقطت لهم قبل الجريمة، والتي كانوا يشيران فيها بمسدسات وهمية إلى الكاميرا. كانت هذه الإشارة تنبئ بما سيأتي، وقد أدى هذا الحادث إلى زيادة الدعوات للتحكم في حيازة الأسلحة النارية وتشديد الإجراءات الأمنية في المدارس والأماكن العامة. في أكتوبر عام 2014 ارتكب آلان روبي الذي كان طالبا في السنة الأولى في جامعة أوكلاهوما جريمة قتل عائلته بأكملها، وبحسب المدعي العام فإنه قتل والديه وشقيقته الصغيرة، معتقدا أنه بذلك سيرث المال لسداد ديونه المتزايدة، وأنه سيكون الوريث الوحيد للتركة بعد قتل والديه وشقيقته. وفي اليوم التالي قاد سيارته إلى دالاس لقضاء عطلة نهاية الأسبوع، وقام بحضور مباراة كرة القدم بين جامعته وجامعة تكساس، حيث أقام مع أصدقائه في فندقه ونشر صورة لهم على انستغرام. وقد اعترف بجريمته بعد التحقيقات معه من قبل الشرطة، وحكم عليه في وقت لاحق بالسجن مدى الحياة،
وكان آلان الذي كان عمره 19 عاما في يوم الجريمة يتربص بوالدته الملقاة على الأرض في المنزل في انتظار وفاتها، ومع ذلك لم تمت، لذلك أطلق النار عليها مرة ثانية باستخدام مسدس 9 ملم الذي وجده في شاحنة والده. ثم جاء دور شقيقته. وقتها كانت كاثرين خارج المنزل تغسل سيارتها، وعندما دخلت المنزل أطلق عليها النار وقتلها على الفور. توقف قليلا وانتظر وصول والده ليتمكن من إنهاء المأساة، وبعد 10 دقائق ثم 20 ثم 30 دقيقة توفيت والدته وشقيقته في منزلهما في دانكن. وصل والده بعد حوالي ساعة. في النهاية أطلق النار على والده الذي توفي على الفور وسقط على الأرض، وترك البيت بعد ذلك وتخلص من السلاح. هذه هي الصورة الصادمة الأخيرة للعائلة الأمريكية التي قتلت في 9 أكتوبر. ووفقا للمدعي العام، فإن آلان يدين بمبلغ كبير 3000 دولار لشخص يمنح القروض بفائدة عالية. ولم يكشف المدعي العام عن السبب الرئيسي للديون العالية، لكنه أشار إلى أن إنفاقه كان خارج عن السيطرة. تظهر هذه الجريمة المروعة الآثار الخطيرة والدموية التي يمكن أن تنتج عن الديون العالية والاستهتار بإدارة الأموال، وتجعلنا نتذكر أهمية الإدارة السليمة والمسؤولة للأموال، وتحذرنا من خطورة تراكم الديون والتعرض للاستدانة من القروض التي تفرض فوائد باهظة. وتحمل تلك الجريمة عبر الأجيال تذكيرا بأهمية تجنب الديون العالية والحفاظ على الاستقرار المالي. تبدو أن الصورة عادية تماما لأب يسعد بتخرج ابنته، ومع ذلك الرجل الواقف على اليسار هو دينيس ريدر الملقب بالقاتل بيتيكا، الذي قتل 10 أشخاص على مدى فترة 25 عاما، وهو عضو محبوب في مجتمعه. كان فنيا في نظام الأمن، وقائدا للكشافة الكوبية، ورئيس كنيسة، وعاملا في البلدية، وأبا سعيدا متزوجا ولديه 2 من الأطفال، وقاتل متسلسل وحشي. كان لدينيس كل العلامات المميزة لكونه شخصا عاديا في جميع جوانب حياته العامة. ولد دينيس في عام 1945، وقضى طفولته في منطقة ويتشيتا بولاية كانساس. تزوج من امرأة تدعى بولا في عام 1971. عاش الزوجان معا، وكان لديهما طفلان، ولد وبنت. ووفقا لما تتذكره ابنته، كانت تعرف والدها كرجل عائلي يتصرف بشكل غير ودود في بعض الأحيان، ولكنه يحبها. بدأ إجرام دينيس بعائلة أوتيرو في يناير عام 1974، حيث قتل جوزيف وجولي أوتيرو و2 من أطفالهم ال5، ثم قتل كاثرين برايت البالغة من العمر 21 عاما في نفس العام، وقتل ضحيتيه التاليتين شيرلي ونانسي فوكس. وفي عام 1977 ولدت روسون ابنته، وتتذكر قولها: أنا ضحية جريمة منذ قبل ولادتي. في عام 1985 قتل دينيس 8 ضحية له، مارينا هيج، والتي كانت جارته وعاشت على بعد 6 أبواب من منزل. وفي العام التالي قتل 9 ضحية له، فيكي. بعد فترة توقف دامت 5 سنوات، قتل ريدر ضحيته الأخيرة دولوريس ديفيس في يناير 1991 في 27 يونيو 2005، وفي اليوم الذي كان من المفترض أن يبدأ فيه محاكمة دينيس. اعترف بجرائمه واعترف بكل تهم القتل ال10 الموجهة إليه. وصف كل جريمة قتل بالتفصيل خلال اعترافه، ولكنه لم يظهر أي عاطفة أو ندم، وبالإضافة إلى ذلك لم يعرض أي اعتذار. في النهاية حكم على دينيس بالسجن مدى الحياة على جميع تهم القتل ال10، وشمل ذلك 40 عاما دون فرصة للإفراج المشروط. صورة كريس بنواو مع زوجته وابنه خلال 3 أيام بين 22 و 24 يونيو 2007. قام كريس بنواو المصارع المحترف الكندي البالغ من العمر 40 عاما والعامل في شركة المصارعة العالمية والمقيم في فايتفيل جورجيا بقتل زوجته نانسي وابنهما دانيال البالغ من العمر 7 سنوات قبل أن يشنق نفسه. كان كريس بنواو
مصارع محترف في المصارعة العالمية، قد قتل زوجته وطفله البالغ من العمر 7 سنوات في منزلهما قبل أسبوع من انتحاره بشنق نفسه باستخدام حلقة من آلة الأوزان في صالة الألعاب الرياضية الموجودة في منزله. وعلى موقعها على الإنترنت، صرحت الجمعية الخاصة بالمصارعة بأنها اتصلت بالسلطات بعد استلامها عدة رسائل نصية غريبة من السيد كريس بنواو في وقت مبكر من صباح الأحد. وقال مدعي مقاطعة فيت إن المحققين الذين كانوا يفتشون المنزل عثروا على نانسي البالغة من العمر 43 عاما في غرفة عائلية في الطابق العلوي، حيث كانت مقيدة بيديها وقدميها وكان رأسها في بركة من الدم. لا يمكن لأحد أن يتخيل الأسباب الحقيقية لهذه الجريمة الشنيعة التي ارتكبها كريس بقتل عائلته وانتحاره فيما بعد. وبهذا نصل إلى نهاية هذا الفيديو الذي تحدثنا فيه عن صور عادية في الوهلة الأولى ولكن خلفياتها مزعجة. إنها صور تحمل في طياتها قصصا مؤلمة وصادمة، وتذكرنا بأن الأمور ليست دائما كما تبدو في الوهلة الأولى. علينا أن نكون حذرين ونحاول فهم العالم من حولنا بشكل أفضل. نتمنى أن يكون هذا الفيديو قد فتح آفاقا جديدة لكم وأن تكونوا قادرين على تفسير وفهم العالم بشكل أفضل. شكرا لكم على المشاهدة.